بسم الله الرحمن الرحيم. موضوعنا النهارده موضوع اللحمية. اللحمية بنسميها اللحمية خلف الأنف وعلاقتها بمشاكل الأذن في الأطفال الصغيرة. الحقيقة اللحمية من المشكلات الشائعة في الأطفال في السن الصغيرة. اللحمية دي طبعا مكانها بيبقى خلف الأنف وبيبقى عبارة عن تجمع لبعض الأنسجة الليمفاوية. مشكلة اللحمية إن كبر حجم اللحمية في السن الصغير بيؤدي إلى إن هو بيحصل انسداد للتهوية من الأنف وبينتج عنها مشاكل معروفة ومكررة في الأطفال الصغيرين وكلنا بنشوفها. بينتج عنها انسداد في التنفس، بينتج عنها شخير أثناء نوم الطفل، بينتج عنها إفرازات مخاطية متكررة بالنسبة للطفل، وبينتج عنها إن صوت الطفل بيتغير، بيحصل ما بنسميها خنفان، بيحصل إن الطفل صوته بيحصل فيه تغير واضح بالنسبة لنا بسبب انسداد الأنف. طبعا كتير من الحالات بتكون مصاحبة لالتهابات اللوزتين المتكررة باعتبارها برضه مكونة من نفس الأنسجة الليمفاوية، وبعضها ما بيكونش معاها التهابات متكررة للوزتين، ولكن احنا بيهمنا ان هي كتير جدا بتكون مصاحبة بمشاكل في الأذن، ومشاكل الأذن دهيت بنسميها ارتشاح خلف طبلة الأذن. يعني ايه ارتشاح خلف طبلة الأذن؟ يعني تكون سائل خلف طبلة الأذن. طبلة الأذن سليمة ما فيهاش أي ثقب ولا أي حاجة، ولكن في سائل بيتحوش خلف الطبلة. السائل دهوت عادة بمرور الوقت بيتحول إلى سائل لزج، والسائل دهوت بيعوق حركة الأذن وينتج عنه ثقل في السمع أو ضعف في السمع. تلاقي كتير جدا من الأمهات بتشتكي إن في شك إن الطفل سمعه بيتقل شوية بعد نزلات البرد أو الزكام، وكتير بيبقوا خايفين إن السمع لو في ضعف في السمع يؤثر على تحصيل الطفل في الفصل الدراسي بتاعه. طبعا المشكلة إن كبر حجم اللحمية بيقفل فتحة قناة ستاكيوس اللي بتعمل تهوية طبيعية للأذن، وبينتج عن كده هو الالتهابات المتكررة اللي بينتج عنها تكون السائل في الأذن. طبعا علاج الموضوع ده هو بالنسبة للحمية هو الاستئصال الجراحي. أما بالنسبة للسائل المتكون ده هو في بعض الحالات بتستجيب للعلاج الدوائي، وبعضها بنحتاج تدخل جراحي بسيط جدا، لأن احنا بنعمل فتحة بسيطة في الطبلة ونزيل هذا السائل ونحط حاجة اسمها أنابيب تهوية لعمل تهوية للأذن الوسطى وعدم تكرار هذه المشكلة مرة أخرى.